السيف أصدق أنباء من الكتب، في حده الحد بين الجد واللعب. بيض الصفائح لا سود الصحائف، في متونهن جلاء الشك والرياب. والعلم في شهب الأرماح لامعة، بين الخميسين لا في السبعة الشهب. أين الروايات بل أين النجوم، وما صاغوه من زخرف فيها ومن كذب. تخرصا وأحاديثا ملفقة، ليست بنبع إذا عدت ولا غراب. عجائبا زعموا الأيام مجفلة، عنهن في صفر الأصفار أو رجب. وخوفوا الناس من دهياء مظلمة، إذا بدا الكوكب الغربي ذو الذنب. وصيروا الأبرج العليا مرتبة، ما كان منقلبا أو غير منقلب. يقضون بالأمر عنها وهي غافلة، ما دار في فلك منها وفي قطب. لو بينت قط أمرا قبل موقعه، لم تخف ما حل بالأوثان والصلب. فتح الفتوح تعالى أن يحيط به، نظم من الشعر أو نثر من الخطب. فتح تفتح أبواب السماء له، وتبرز الأرض في أثوابها القشب. يا يوم وقعة عمورية صرفت منك المنى حفلا معسولات الحلب. أبقيت جد بني الإسلام في صعد، والمشركين ودار الشرك في صبب. لهم لو رجوا أن تفتدى، جعلوا فداءها كل منهم وأبي. وبرزة الوجه قد أعيت رياضتها، كسرى وصدت صدودا عن أبي كريب. بكر فما افترعتها كف حادثة، ولا ترقت إليها همة النواب. من عهد إسكندر أو قبل ذلك، قد شابت نواصي الليالي وهي لم تشب. حتى إذا مخض الله السنين لها، مخض البخيلة كانت زبدة الحقاب. أتتهم الكربة السوداء سادرة منها، وكان اسمها فراجة الكرب. جرى لها الفأل برحا يوم أنقرة، إذ غودرت وحشة الساحات والرحب. لما رأت أختها بالأمس قد خربت، كان الخراب لها أعدى من الجرب. كم بين حيطانها من فارس بطل، قاني الذوائب من آندام سرب. بسنة السيف والحناء من دمه، لا سنة الدين والإسلام مختضب. لقد تركت أمير المؤمنين بها للنار يوما ذليل الصخر والخشب. غادرت فيها بهيم الليل وهو ضحى، يشله وسطها صبح من اللهب. حتى كأن جلابيب الدجى راغبت عن لونها، وكأن الشمس لم تغيب. ضوء من النار والظلماء عاكفة، وظلمات من دخان في ضحى شاحب. فالشمس طالعة من ذا وقد أفلت، والشمس واجبة من ذا ولم تجب. تصرح الدهر تصريح الغمام لها، عن يوم هيجاء منها طاهر جنوبي. لم تطلع الشمس فيه يوم ذاك على بان بأهل، ولم تغرب على عزب.
ما ربع من يتمعمرا يطيف به غيلان أبهر بان من ربعها الخارب ولا الخدود وقد أدمينا من خجل أشهى إلى ناظري من خدها الترب سماجات غانيات منا العيون بها عن كل حسن بدا أو منظر عجب وحسن منقلب تبقى عواقبه جاءت بشاشته من سوء منقلب لو يعلم الكفر كم من أعصور كمنت له العواقب بين السمر والقضب تدبير معتصم بالله منتقم لله مرتقب في الله مرتغب ومطعم النصر لم تكهم أسنته يوما ولا حجبت عن روح محتجب لم يغزو قوما ولم ينهض إلى بلد إلا تقدمه جيش من الرعب لو لم يقد جحفلا يوم الوغى لغدا من نفسه وحدها في جحفل لاجب رمى بك الله برجيها فهدمها ولو رمى بك غير الله لم يصب من بعد ما أشبوها واثقين بها والله مفتاح باب المعقل الأشب وقال ذو أمرهم لا مرتع صدد للسارحين وليس الورد من كثب أمانيا سلبتهم نجح هاجسها ضوب السيوف وأطراف القنا السلوب إن الحمامين من بيض ومن سمور دلو الحياتين من ماء ومن عشب لبيت صوتا زباطريا هرقت له كأس الكرى ورضاب الخراد العروب عاداك حر الثغور المستضامة عن برد الثغور وعن سلسالها الحاصب أجبته معلنا بالسيف منصلتا ولو أجبت بغير السيف لم تجب حتى تركت عمود الشرك منعفرا ولم تعرج على الأوتاد والطنوب لما رأى الحرب رأي العين تفلس والحرب مشتقة المعنى من الحرب غدا يصرف بالأموال جريتها فعزه البحر ذو التيار والحدب هيهات زعزعت الأرض الوقور به عن غزو محتسب لا غزو مكتسب لم ينفق الذهب المربى بكثرته على الحصى وبه فقر إلى الذهب إن الأسود أسود الغيل همتها يوم الكريهات في المسلوب للسلب ولا وقد ألجم الخطي منطقه بسكتات تحتها الأحشاء في صخب أحذى قرابينه صرف الردى ومضى يحتث أنجم طاياه من الهرب موكلا بيفاع الأرض يشرفه من خفة الخوف لا من خفة الطرب إن يعدو من حرها عدو الظالم فقد أوسعت جاحمها من كثرة الحطب 90,000 كأساد الشرى نضجت جلودهم قبل نضج التين والعنب يا رب حوباء حين اجتث دابرهم طابت ولو ضمخت بالمسك لم تطيب ومغضب رجعت بيض السيوف به حي الرضا من رداهم ميت الغضب والحرب قائمة في مأزق لجج يجثو القيام به صورا على الركب كم نيل تحت سناها من سنا قمر وتحت عارضها من عارض شانب كم كان في قطع أسباب الرقاب بها إلى المخدرات العذراء من سبب
كم أحرزت قضوب الهندي مصلتة تهتز من قضوب تهتز في كثب بيض إذا تضيت من حجبها رجعت أحق بالبيض أترابا من الحجب خليفة الله جاز الله سعيك عن جرثومة الدين والإسلام والحسب بصرت بالراحة الكبرى فلم ترها تنال إلا على جسر من التعب إن كان بين صروف الدهر من رحم موصولة أو ذمام غير منقضب فبين أيامك التي نصرت بها وبين أيام بدر أوثق النسب أبقت بني الأصفر الممراض كاسمهم صفر الوجوه وجلت أوجه العرب.